السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما شفنا في الفيديو اللي ديجا هضرنا فيه على الالغوريثم دو بريم. الا بغيت مازال ما شفتيش الفيديو ديال تيوري، رجع ici. Tu vas trouver le lien، دخلو وتفرج في داكشي اللي شرحنا الالغوريثم دو بريم. ودابا غنديرو l'implémentation au langage C. بالنسبة للimplémentation il faut faire هاد لي بارتي. هادشي اللي كاين هنا. même si تنشوفو بالنسبة للالغوريثم c'est simple parce que il a بغينا نديرو داكشي على مان، très simple. Mais pour l'implémenter il faut encore penser un peu. Parce que réfléchir. هنا عندنا on a des arcs تيكون فيه sommet initial, sommet final ولا extrémité initiale et ainsi de suite. وهنا لو بوا، وخاصنا شاك فوا نبقاو نستوكيو هادو، نبقاو نديرو لونيون هادشي كامل ونشوفو واش ارك سورتون ولا ارك نون سورتون et ainsi de suite. باش نديرو هاد لي زيتاب كاملين on va voir ici. Le projet c'est ici. Donc on choisit soit prime soit cross-cal. On va partir vers, bien sûr, vers prime. Prime. Ici ce qu'on va faire, la première chose il y a la matrice ديال الجراف, matrice d'adjacence. ou après ça il y a ici ou نمشيو appliquer l'algorithme de prime en prenant un comme sommet, comme racine. on a avec le 1 هو la racine ديالنا. avec le prime point texte فيه les dimensions de la matrice d'adjacence, c'est-à-dire le nombre de sommets, ou fait la partie inférieure de la matrice, parce que on a un graphe non orienté, c'est-à-dire matrice symétrique. Il a une matrice symétrique stocké une partie ou la partie l'autre stockée automatiquement. comme درنا ici في l'implémentation قلنا غنديرو هكا، نجيو حتى لهنا تنستوكيو، تنعطيو واحد البارتي، وابخير من هاد البارتي تنقلبو هادو. كما تنديرو في المات تنقلبو هادوك لي زانديس باش يعطينا سيميتري. فوالا. هاد الجراف سي سلوي-là. هو هذا النيت اللي كاين هنا. اوكي. الا درنا كوم سا تيعطينا بلي السومي بالنسبه للسومي 1 غنمشيو للسومي الاخرى. اوكي، نبداو من السومي 6. سومي 6 غادي ديال السومي 3 وغادي ديال السومي 4 والسومي 5 ياك. في 3 عندنا لو بوين سي 5 تنستوكيو لو بوين. اوكي. وبالنسبه ل 6 ل 5 ولا ل 6 ل 4 فيها 10 تنستوكيو لو بوين. بالنسبه ل 6 ل 5 فيها 3. اوكي. بالنسبه للاخرين ما كاينش، تحطوا زيرو الا ما كاينش واحد ليزون وتطلع غتلقى داكشي، غتفيريفي راه غتلقاهم كلهم هما هادوك. اوكي. ملي غنستوكيو هاد الماتريس، هاد البارتي اللي كاينه هنا هادي غتكون سيميتري. يعني هاد 1 غيكون ايسي، هاد سميتو هاد 7 غتكون هنا ainsi de suite. parce que كما تنشوفوا ici 1 il y a 3 avec le poids 7. يعني خاص تكون عندنا 7 هنا parce que on a 1 2 3 تكون. غتلقى داكشي سيميتريك. سي بيان. نمشيو دابا l'implémentation. نهضروا على l'implémentation en général. بالنسبه للimplémentation قلنا غنمشيو للفونكسيون هادي بريم. في لا فونكسيون بريم ce qu'on a c'est ça. غنديرو هكا. c'est ça la fonction prime. prime رجعنا للالغوريثم باش نبقاو نشوفو في الالغوريثم ونشوفو في اوكي. غنشوفو في الالغوريثم في بريم اش عندنا الجراف وعندنا الغاسين. سي سا الجراف والغاسين خاصك تعطيهم. ابري سا خصنا هاد لي فاريابل. اش عندنا سا سي لوردر دي جراف، شحال من سومي كاينه في الجراف. هذا ارك ريزولتا، هاد البارتي ريزولتا هي هاد اف. اوكي.
الريزولتا هي اف، يعني اش غنحطو في سي كوا لي زارك ديال لاغبر. اوكي ابري سا عندنا هاد ار 16. ار 16 ديال الريزولتا غيبقى يشوف فين وصلنا في هاد الريزولت، شحال ستوكينا في الريزولت. اوكي وعندنا هاد ام لي سومي ماركي. بالنسبه لي سومي ماركي سي ان طابلو، دونك هنا درنا طابلو ديناميك، حطينا الاوردر ديالو ميم اوردر ديال الغراف باسكو خصك من ان تال 9 من ان تال اوردر، سيتادير ايسي عندنا 6 من ان تال 6. دونك شحال من سومي عندك؟ دونك هنا اون بي فير كالوك، حيت هنا درنا هاد لا فونكسيون ميم سيت بور انيسياليزي ام اي marque arc à 0. Donc هنا سي initialiser m. donc هنا ما درناش marque arc كاع حيت حيدتها. donc bon ici c'est marque initialiser m à 0. donc بالنسبه لهاد البارتي اوكي donc هنا on va initialiser هاد لا طابل ام افيك دي زيرو، سيتادير دوك لي سومي كاملين مازال ما درناش ماركي، ما كايناش حتى سومي في داك السوغراف، سيتادير في الاول فيد كوم سا. غنجي ابري غنعمر. دونك مي بالنسبه لهادي كيما قلت لكم هاد البارتي هاد لي دو لين راه نقدروا نستعملوه هنا غير كالوك ونسيباريو هادو كوم سا. اوكي نديرو كالوك او ليو دو مالوك وصافي راه درنا هاد لي دو زيطاب. مي استعملنا ايسي مالوك سي با غاف. دونك ولا فونكسيون ميم سيت ديال لا بيبليوتيك ديال سي ديجا امبليمونتي. غنجيو دابا سالينا ديك لينيسياليزاسيون تنشوف سي كوا ديرنيي سومي ماركي. دونك ديرنيي سومي ماركي سي الغاسين. دونك الغاسين باش غنبداو. اوكي وغنمشيو لهداك الغاسين خصنا نحطو في بلاصتو 1 نقولو راه ماركي، بويسك تنخدمو هنا من 0 حتى ان موان زان تنقصو 1. سينو الا بغيتي تخدم مثلا بغاسين ديريكتومون هنا غتجي غتزيد بلس 1 هنا. اوكي تزيد بلس 1 في لاطاي ديال ديك لا طابل. دونك توجور يا دي زالتيرناتيف ولا دي فاريونت ديال دونك البروغرام. ابري سا ملي نماركيو هذا سي سا، هاد البارتي سي سا، سيتادير قلنا بلي الغاسين اي ماركي. دابا خصنا نشيرشيو، il faut chercher le premier les arcs sortants ديال داك ام. اوكي نقلبوا على les arcs sortants ديال ام. donc il faut trouver les arcs sortants. donc هاد البارتي غنحطوها باسكو غنديرو وايل غنحطوها هنا ونحطوها لتحت عاوتاني. donc c'est un choix de programmeur, ça fait. Donc ici on va chercher les arcs sortants de M. M ماش فيها دابا، فيها غير الغاسين. دونك يعني غنمشيو اوبس. اوكي مشى هذا الشيء طلع، نزيدو عاوتاني. دونك في هاد البارتي غنمشيو دابا ل 1. دونك بوغ ام راه فيها غير 1. دونك on va chercher هاد لي زارك سورتون، غنجبدوهم كاملين ونحطوهم في هاد ارك سورتون. دونك كيما تتشوفوا ارك سورتون سي ان طابلو دو تيب ارك. دونك لارك فيه الانيسيال اكستريميتي فينال وفيه البوا. دونك غنمشيو لهاد الفونكسيون نشوفو حتى هي كومون سا مارش. دونك في الفونكسيون غدير كوم سا نكبرو. دونك الفونكسيون اوكي بزاف. دونك نديرو كوم سا نرجعو هادشي. اوكي دونك كما تشوف ici trouver arc sortant. ce qu'on va faire on fixe c'est ça فينا غنقلبو. دونك السومي انيسيال هي هنا كاينين هنا، او بالنسبه للديرني سومي ماركي هي هنا. اوكي غنجيو حنا اش غنديرو، غنمشيو لهاديك الديرني سومي ماركي دي اس ام. اش غنديرو غنقلبو في ديك غنفيكسيوها كوم ليني وغنقلبو على دوك لي فوازان نتاعها. دونك تتقلب الا كان عندك فوازان سيتادير فيه فالور ديفيرون دو زيرو غتدخل. اوكي سي لو سومي جي نابارتيان با او سوغراف اجوتي لارك. يعني خصك تشوف بعدا ديك السومي واش ني با ماركي اون. بعدا الا ما كانتش ماركي يعني راه ما كايناش في السوغراف.
دونك هادوك لي سومي كاملين غيكونوا نون ماركي. هادي هادي وهادي نون ماركي باسكو اش عندنا في ام عندنا غير صا. اوكي تجي خصك تزيد في هذاك النوميرو دارك سورتون شحال كاين عندك في النوميرو دارك سورتون باش تبقى تستوكي في داك سميتو في داك لا فيه. دونك تانكريمونتي سوا غتخليه حتى لا فين تانكريمونتي سوا تانكريمونتي في الاول وتبقى دير كوم سا موانزه. دونك غتجي غتدير لا لوكاسيون ديناميك نتاع واحد لارك. اوكي دونك هذاك لارك هو غيكون في سميتو بون ارك سورتون خصو ارك سورتون مع لوك ارك سورتون ريالوك. تندير هنا ريالوك اللي استعملت. دونك تندير ريالوكاسيون. دونك في الاول غيكون فيه دونك باش نشرحو هاد ريالوكاسيون كومون سا مارش. دونك هذاك ارك سورتون في الاول غيكون فيد. بون فيد ياك غنجي ملي غندير هاد بلس بلس غتكون عندي 1. دونك غندير ريالوك اش غيوقع. دونك في الميموار غنتكريا واحد ليسباس بوغ واحد لارك. اوكي جو في ستوكي هذاك لارك يسي نقولو لارك 1. دونك ملي نستوكيه سي كوم سا كون فا فير باش نستوكيو. تنستوكي ديك سميتو ديك السومي انيسيال هي الديرني سومي marqué. Ou puisqu'on travaille avec des zéros هنا avec من 0 حتى ل moins 1 خاصنا نديرو DSM plus 1 وبنسالي على DSM G plus 1 parce qu'on commence à 0 باش نرجعو لديك لو سومي 1 2 3 4. اوكي وابري سا تنستوكيو داك لو بوا فين كان في لا ماتريس على بوزيسيون DSM G. فوالا اون فوا ستوكي هادشي كامل تنمشيو نشوفو لي زوتر. دونك باغ اكزومبل غنشوفو السومي هاد السومي غنشوفو هاد لارك. اوكي غنشوفو هاد السومي واش ماركي او نو سي با ماركي. دونك اون فا ستوكي سا اي سا. دونك ايسي ملي نستوكيوهم غنمشيو نشوفو باغ اكزومبل هاد الاخر. باش نشوفو هذا غنجيو هادسي اون فا انكريمونتي. ملي انكريمونتي غيكون عندنا جوج نجيو لهنا اون فا فيغ ريالوك اون فا كريي واحد ليسباس اخر. دونك تيبقى عندنا هذا وتنكريو واحد اسباس اخر الفيغ ميزو. هنا غنستوكيو الثاني ونبقاو كومسا غاديين حتى نحطو دوك لي زار كاملين. ملي نحطوهم تنرجعو لا فونكسيون ديالنا اللي هي بريم. اوكي دونك تنرجعو للبريم باسكو في بريم هذا اون لو باس باغ ادريس. دونك غيتشونجا. دونك دابا هذا فيه هذوك لي زارك سورتون. دونك سكون فا فير غنشوفو واش عندنا دي زارك سورتون. اوكي الا عندنا لي زارك سورتون وعندنا اونكور اون بليس هذاك لا طاي ديال بون ريزولطا هي توجور انفيريور ا اوردر موان 1 حيت قلنا غنمشيو حتى اوردر موان 1 ونحبسو و اون كومونس ا 0. دونك ايسي ستريكتوم. دونك غنجيو تريي لي زارك. il faut تريي خصنا نتريو هذوك لي زارك اللي درنا لهم لو شوا. il faut تريي او دونك سويفون لو بوا. باش نتريو عندنا واحد لا فونكسيون سميتها كويك سورت تنعطيوها اش غنتريو تنعطيوها شحال فيه تنعطيو السايز نتاع شاك اليمون وتنعطيو واحد فونكسيون دو كومباريزون. اوكي هاد فونكسيون دو كومباريزون سي سا. غنعطيك اسيدي واحد لارك ونعطيك واحد لارك اخر. هادي اون جينيرال تنخليو فويد ايطوال. وهنا نتا اش غتشوف اسيدي لو بوا الا كان لو بوا ديال البرومي كبر من لو بوا ديال الثاني خصك دير ايشونج. اوكي حيت خاص الثاني يرجع هو الاول. دونك سي سا لا فونكسيون. اوكي دونك غدير التري هادي غتري دوك لي زارك غتعطينا لي زارك متريين. دونك غتعطينا هذا الاول هذا الاول هذا الثاني وهذا الثالث متريين في ديك لا طابل. دونك اون فوا تريي تنمشيو تنحيدو تنجبدو ديك اكس و ايغريك ديال لو برومي داك اللي كاين في الزيرو في البوزيسيون زيرو تنحيدو داك لا سورس و ديستيناسيون ديالو. ملي نحيدوهم بجوج اون بو افيشي هنا باش نشوفوهم مي حنا ما عندنا ما نديرو لافيشاج. اوبس اوكي كوم سا. غنجيو اش غندير خصني نماركي هادوك لي دو. خصني نقول راه سو سون ماركي ديجا هاد الاولى غتكون ماركي. اوكي
mais on répète pour s'assurer. Donc حيت هذه غتكون ici marqué, mais on s'assure تنماركيو هذه ونماركيو حتى هذه. اوكي نماركيو لي دو تنقصو ان باش نرجعو لديك الفورماليزم دو 0 جوسكا ان موان توجور. وهنا تنجيو للريزولطا الريزولطا على بوزيسيون ار 16 تنحطو داك لارك سورتون اللي لقينا. دونك غنحطو هذا غنحطو هذا ملي نحطوه تنزيدو في لاطاي ديال ار 16 او ميم طون على الانتيريور صافي. دونك حيت هنا اون فا اكسيدي عاد تنحطو هادشي عاد نديرو هاد ار 16 بلس بلس. سي كوم اون فو فير كوم سا. اوكي دونك اون فوا نديرو هادشي كامل تنجيو اون سوبريم لارك اجوتي. دونك هذاك لارك اللي اجوتيناه غنمشيو نسوبريميو. supprimer début. Le premier arc, il faut le supprimer. Donc, on a supprimer l'eau fion. Donc, c'est un algorithme de suppression. Donc, ce qu'on fait, c'est de supprimer avec le premier. Ok, t'as le free. Donc, tu peux voir comment ça se passe. Alors, t'as le copie. T'as la table temporaire. T'as copié من 1 حتى ل fin. وتنخليو دوك اللي كاين في الزيرو داك اللي كاين في البوزيسيون زيرو ما تنكوبيوهش وفي الاخر تنرجعو داك الطابلو طومبورير. سي سامبل سي با كيل شوز دو كومبليكي. بون نمشيو ل ايسي نكون نكملو. دونك اون فوا سوبريميو هذاك تنجي تندير باللي الديغنيي سومي ماركي هي y موان 5 هذيك الاخر ديك الاخرى اللي جبدنا اللي غتكون هنا. بون بون اون فوا نديرو هادشي كامل خصنا نعاودو. بون الفو فيغ لا ميم شوز بقى تعاود تا توصل لهاد لوردر تا توصل تا تكون لاطاي ديال ديك ريزولطا تكون اوردر موان 1. ملي تكون لاطاي ديالها اوردر موان 1 سي فيني. اوكي دونك تماك راه عندنا هادوك لي راه درنا هادو خدينا هذا خدينا هذا خدينا هذا خدينا هذا وخدينا هذا. اوكي دونك سكون فا فيغ على فان سي دافيشي داكشي. دونك باش نافيشيو تنديرو فواسي لي زارك دو لاربر دو بوا مينيمال. دونك غنافيشيوهم ها لو بروميي السومي انيسيال ديالو وها البوا ديالو وها الديستيناسيون. تنديرو داكشي يكون شويه بيان اورغانيزي او بور دونك فيزواليزي هادشي. دونك 4 maintenant 2. Donc, comme vous voyez maintenant, donc dans le projet, c'est le même résultat, toujours comme ici. Donc ce qu'on fait après, c'est quoi? C'est de vérifier. Maintenant ça, bien. Maintenant ça, maintenant après ça, ça. Après ça, maintenant واحد 4. Donc il a choisi ça. واحد 4. Donc ça crée un problème ici parce que غيكون عندنا cycle, n'est-ce pas? Bon, جوج خمسة كاين هذا جوج خمسة وفيه 4. اوكي واقيلا سي با ça. C'est pas ça le graphe. جوج 3 4 قلبنا شي حاجة في ديك لافيشاج. اوكي bon on va voir. Donc c'est ça بالنسبة للا فيديو. On va voir je vais voir c'est quoi le souci هنا parce que ça doit donner هادشي كامل comme ça. Donc عندنا c'est ça le premier, c'est ça le deuxième, وعندنا c'est ça le troisième. بالنسبة لهذا c'est 1 3 4 1 3 4. Non, il faut pas ajouter ça parce que ça crée un cycle. Oh, maintenant après ça 2 4 5 2 4 5 maintenant je garde 2 4 5 اصلا هنا. Donc je pense soit le graphe ماشي le même, soit il y a une erreur. Bon واش عندنا عندنا 4 هنا عندنا واحد 4 هنا. Donc je sais pas wesh si ça le même graphe ou non. Donc on va vérifier maintenant. Ok, pour vérifier il suffit simplement de
faire ce qu'on a fait déjà. Donc comme ça غنمشيو لخمسة. خمسة فين غادية؟ غادية لجوج، وبالنسبة لغادية لجوج فيها ثلاثة. هنا قلنا كومي واحد ليغور سي تروا هنا. دونك تا هو وشنو آخر؟ وستة. هادي فوالا سي صا. نمشيو دابا لربعة. ربعة فين غادية؟ ربعة غادية هادوك اللي انفيريور منا، منشوفوش دوك لي سوبيريور، حيت لي سوبيريور شفناهم ديجا. دونك بالنسبة لربعة هنا، بالنسبة لهاديك ربعة تتمشي يا سيدي لثلاثة. دونك غنحطو ثلاثة نيت، ها هي تتمشي لجوج، وتتمشي لواحد بثلاثة، هي هاديك. نمشيو دابا نمشيو لجوج لثلاثة. غتمشي نشوفو هادوك اللي تحت منا. دونك كاين هذا وهذا، دونك تتمشي سولمون لان. دونك سي سات. نمشيو لدو. فين تتمشي لان بان، هي هادي. دونك نديرو كوم سا، ونزيدو الكومبيلاسيون، ريكومبيلي، ونختارو بريم. Donc maintenant on va voir est-ce que ça marche. Oh, il y a quelque chose qui cloche, comme on dit toujours. Voilà, donc là on va prendre ça, après on va prendre ça, ok, on prend ça, le suivant on va prendre 1, 3, 4. Donc il faut pas prendre ça. كاين واحد الباغ، كاين واحد ليرور صغير بزاف، il faut le chercher. Ok, donc parce qu'il prend هذا au lieu de prendre هذا. Ok, donc il faut prendre ça, c'est pas ça. Donc là فاش كاين واحد ليرور. Bon, je vais chercher et voir. Bon, en tout cas بالنسبة للالغوريثم راه c'est comme ça il faut faire. Where is it هنا؟ c'est comme ça il faut faire avec les درنا d'abord prime ici. Donc c'est comme ça il faut faire. وخاص يكون هاد لي زيتاب بيان سور. دابا غنقلبوا على ديك الباك وندير في كومونتير سي كوا الباك اللي كاينه، ولا بون ندير فيديو اخر بور فيكسي ديك الباك. دونك حيت كاين واحد الباك تتكريا تاخدو هذاك. دونك هنا ما تيفيريفياش، تيكون واحد ليرور. تما ملي تنتيستيو واش ديك السومي يماركي اون، كاين واحد ليرور صغير بزاف ماشي بزاف زعما، ماشي شي حاجه كبيره. دونك on va le chercher parce qu'il faut pas prendre 1 4 كيما تشوفوا هنا 1 4 ça crée واحد السيكل. بالنسبه ل 2 5 c'est quoi 2 5 هذا c'est déjà pris. بالنسبه ل 4 3 c'est pris. دونك هنا فين وقع المشكل هو ça et ça. Ok, donc ça il faut pas le prendre parce que ça crée ça crée des cycles. Donc moi je vais chercher le bac, c'est ça. ما تبقاوش علينا بواحد جيمي عجبكم الفيديو، subscribe, share with your friends. وبالنسبه للباك ان شاء الله غنفيكسيها ونلونسي الفيديو. Donc c'est ça, merci bien et bon courage.